هي نفس الأصوات التي ظلت منذ بداية العشرية السوداء تطالب بضرورة فصل وتوضيح صورة واهتمام المؤسسة العسكرية عن دور ومهام الطبقة السياسية. تطل اليوم علينا ومن جديد بأسطوانة مناقضة، فحواها هذه المرة دعوة الجيش للتدخل في صميم العمل السياسي وصلاحيات رئيس الجمهورية المحددة دستوريا. نور الدين بكروح الرئيس السابق لحزب التجديد الجزائري والذي يتفاخر أنه وقف أمام القضاء في مطلع التسعينيات بتهمة الإساءة لعناصر المؤسسة العسكرية، يعود وبعد أن تجاوزته الأحداث السياسية وعجزه عن تحقيق أي إنجاز فكري أو ثقافي يذكر، خاصة أن الرجل لم يكف عن خرجاته وشطحاته الفولكلورية عبر المنابر. يعود اليوم ليتهم الجيش ليس فقط الصامت الأكبر بل أنه لا يريد السمع أيضا. بكروح الذي يقود جوقة من السياسيين والإعلاميين الذين اكتشفوا أخيرا أن الحياة السياسية والدستورية ومؤسسات الدولة مهددة وبحاجة إلى إنقاذ، يطلق العنان لقلمه عبر مواقع التواصل الاجتماعي مدعيا أن الجزائر تعاني من فشل مؤسساتي في نظامها ككل، مع أن القاسي والداني يدرك أن الاستقرار الذي تعيشه البلاد أصبح محل اعتراف كبرى المؤسسات الدولية سواء كانت سياسية أو بحثية أكاديمية. الجيش هو الضامن لاستمرار عمل المؤسسات السيادية والدستورية، وهو يحرص عليها تماما كما يحرص على الوحدة الترابية وأمن واستقرار الجزائريين، وهي المهمة الأخطر والأصعب التي تواجهه في فترة تتفتت فيها الأوطان وتنهار فيها دول وتسفك فيها دماء بريئة على امتداد منطقتنا العربية. جزائر 2017 والتي طوت إلى غير رجعة صفحة المعارك السياسية بالوكالة ومحاولات الزج بهذه المؤسسة على حساب أخرى لا يمكن لها التراجع عما حققته من مكاسب ديمقراطية وحماية للطابع الجمهوري من أجل أطماع ظرفية للأسف لأيا كان، وهي الرؤية التي أكد عليها مرارا نائب وزير الدفاع الوطني قائد أركان الجيش الشعبي الوطني الفريق أحمد قايد صالح، بأن الجيش سيبقى ملتزما بمهامه الدستورية ولن يحيد عنها، وهو يستهجن محاولات إقحامه في معارك سياسية لا تعنيه لا من قريب ولا من بعيد، بل تشوش على مواجهته لتحديات خطيرة تهدد أمن واستقرار البلاد.